تعالوا اليوم اسويلكم وصفة جدا سهلة وتابعوا الطريقة. عندنا بتيتة مسلوقة، زنجبيل مخلل، راس طماطة، صمون كهربائي، بالإضافة كاري وملح. في البداية نضيف الكاري رشة قليلة، نضيف الملح، عندي كاري على الكهرباء. افتح الصمونة من النص، اضيف الطماطة ونضيف البوتيتة. طبعا ضفنا البوتيتة وضفنا الزنجبيل المخلل، راح اضيفن شطة. ضفنا الشطة، نسكر عليها. هاي الطريقة راح اضيفنها الكاسة. نقول بسم الله. اسكر عليها. هسه اطلع الاولى، نزل الوجبة الثانية. وسمعوا القرمشة، راح اقطعها وياكم. هسه غطيتها لكم وقدمتها. وشنو رايكم بهاي؟ حسب التزيين، انا حبيت ازينها مايونيز وشطة، راح انتم تحكمون من المنظر. اقول لكم سامكم العافية، مع السلامة.